محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد المناف بن قصي بن كلاب بن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهر بن مالك بن نضر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس بن مزر بن نزار بن معاد بن ندنان بن عود بن هميسة بن سلامان بن عوس بن بوس بن قموال بن نبي بن عظام بن ناشد بن حذاء بن بلداس بن يضلاف بن طابخ بن جاحم بن ناحش بن ماخي بن عيفي بن نبقر بن عبيد بن الدعاء بن حمدان بن سنبر بن يثربي بن يحزن بن يلحن بن إرعوى بن ذي شام بن عيسى بن قناد بن نهام بن مقصر بن ناحث بن زارح بن سمين بن مزعب بن عوز بن عرام بن قيدان بن إسماعيل عليه السلام بن إبراهيم عليه السلام بن نذر بن نحور بن صاروغ بن نرغوى بن فالغ بن عابر بن نارف خشوع بن سام بن نوح عليه الصلاة والسلام بن لامك بن متشالخ بن إدريس عليه السلام بن يارد بن مهلاي بن قينان بن نانوش بن شيث عليه السلام بن ندم عليه السلام بن ندم عليه السلام بن ندم عليه السلام شجر سيدنا خاتم النبي صلى الله عليه وسلم